مسوس. معنا الان احد القادة القائد الميداني اخونا الحديد، اخونا الحديد. نعم اخي. هلا هني وين محسوب؟ هني بالطابق الاخراني ما عم يرضوا يسلموا محسوب. سلم حالك يا محمد، لكن زين والله احسن له. يلا اوس اوس، ما ادوس عليك انا، ها؟ بدي اجيبك. طيب يا محمد سلم حالك والله احسن. غصبا عن اسد، غصبا عن بشار اسد سلم حاله. والله يا محمد، والله يا محمد اجيبك. طيب بدي اجيبك. طيب بس شوف شو العقلية اللي الك. إذا قربتوا مننا زيادة بنروح نحن وانتم، والله يرحم الجميع. لك يا محمد معلش، لك يا محمد طيب معك انا، فاهم علي؟ نحن بقيانين هون لنموت الله وكيلك. طيب انت مالك شيء هون يا محمد؟ اطلعوا بعده، ما عم ترضوا. وين نروح؟ شايفتكم بعده ولا ننسحب؟ لك يا محمد انت فاهم علي؟ انا بقدر اسيطر على 100 شاب، 120 شاب، ما بقدر اسيطر على الحارة كلها يا محمد. يا اخي بلال ما عم نلعب نحن، وفي اوامر. انا مش احكي مع القيادة، قال لهم الشباب اعطونا خطوط وانسحبوا، وفي واحد بيسوي فتنة. احنا بنحط اي واحد منا انه كان معهم. مظبوط؟ لك يا محمد خلص انزلوا وعليكم الامان يا اخي. لا لا بلال، شوي. لك يا محمد والله ما بعيدي. والله بعيدي. لك شو اللي عندك؟ انا شو اللي عندك؟ ليش بدي اذبحك ولا تذبحني ولا اوثق توثني؟ انا ما بتمنى والله يا بلال. لك يا ما بتمنى شيء واحد فيكم. لك يا محمد فاهم علي؟ انت عم تقول انه قيادي، انت عم تقول انه قيادي، انت عم تقول انه قيادي بتحاسبكم، ما هيك؟ انزلوا لتحت وساعتها تعرف قيادي انه مثلا صرتوا اسرى ما راح تحاسبكم يا اخي. تفضل. يا اخي انتوا شلون تقطعوا شبابك؟ توني تعرف تقطع مثلهم؟ هن بيعرفوا بناخذ بيطلعوا. انت بتعرف تقطع مقصد حديث؟ اذا هلا انا نزلت وعم تقوس انت وانا رضيان، بتعرف تكفي تروح؟ اللي قدرتوا تقتلونا الله محييكم يا اخي. واللي قدرنا نمسككم، واللي قدرنا نمسككم، والله العظيم يا محمد انا عم احكيك هلا ما راح نرحمكم. الله يرحم الجهتين. لا اخي لا، قتلانا في الجنة قتلاكم في النار باذن الله. بدكم مي للشرب هلا بنعطيكم، بدكم اكل هلا بنعطيكم، نحن ما عندنا مشكلة. بس من بدكم هلا يوم واحد اكل وشرب بس، اما اكثر من هيك والله العظيم ما خرج. غير شلون الطريقة بدها تكون يا اخي؟ بسلي بحبلي، بسلي بحبلي من عندك، بتنزلها ماشي لهون على المنوى، بحط لك فيها مي، انا مي، بحط لك فيها خبز، بحط لك فيها اكل، بحط لك فيها شو بقول لك اطلع، بحط لك دخان كمان، بحط لك دخان، بقول لكم كلوا واشربوا ودخنوا يوم واحد للمساء، اما اكثر من هيك والله العظيم يا اخي ما فيني فيدك. يا محمد بشار الاسد وينه هلا يا اخي؟ بيته. بيته. رئيس الفرع وينه؟ بيته عند مرته. الضباط وينهم؟ كله عند حريمهم. طب ماشي يا محمد، طب ماشي يا محمد. طب انت يا اخي شو الله جابرك؟ انزل يا اخي والله محمد اسالك بالله العظيم بشرف اختك متجوز انت؟ وحياة اولادي عندي ثلاث اولاد يا عمي. يا عمي والله العظيم حرام عليك. يا محمد، يا محمد، محمد انا راح بلش خري. يا فهم علي، انا بدي اشتغل الشغل اللي علي. انا هاي بيوتنا يا محمد وحقنا ندافع عنها. طيب يا محمد هاي بيوتنا وحق، يا محمد هاي بيوتنا وحق ندافع عنها. سألوا سألوا شو بده هلا، شو بده؟ هذا عم يكسب الوقت بس. الله اكبر، سلم حالك انت. سلم حالك يا بني.